واحد النهار شدينا واحد جوج تيكريسيو، واحد شاب عادي والاخر زيزون ما تيهضرش، زنزون ولا زيزون، شي تيقول لي الزنزون، شي تيقول لي الزيزون، ابكم. شدينا معاه، bon شديناهم جبناهم بجوج تيكريسيو، واحد شكابيهم قال راه كريساوني، مشينا جبناه. حنا كنا اساسا داك القنت فين تيكريساو الناس كانوا هما تيجيو كريسيو، جبناهم بجوج، دخلنا من جا الزيزون قدامه وهو هنا جالسين في la PJ بجوج، وهذاك خلينا مكتف، ودخلنا تيهضر بيدو بزاف، بعد ديال ال menottes هكا في يدو تيهضر بيدو بزاف، تيهضر مكتف، والزيزون قدامه تا هو مكتف يديهم قدامهم، والاخر تيشرح تيقول لنا الشاف رانا ما سارق ما والو، تنجلسو انا والزيزون تنكميو تما تنتكيفو، هذوك دابا شافونا جالسين لما تجلساو جاو لينا حنايا، لا ما تجلسوش، ها هو الزيزون هذا مسكين زيزون ما تيدير حتى حاجة، ضريف صاحبي ما تيسرق ما تيدير والو. الزيزون ما تيسمعش الهضرة تيدير فيها، ولكن تيشوف يدو تيديرها، تيشوف يدو تينعت ليه، تيقول والله العظيم ها هو سولو جيبوا شي واحد تيهضر مع الزيازن انا ما تنفهم واش تيقول صاحبي هذا ما تعرف لا سرقه لا والو، هذا السيد هذا راجل وانا راجل. والزيزون شافو تينعت فيه بزاف ديك الهضرة، وذاك الزيزون اش صحابي تيقول برا هذا ماشي انا، تيقول بيبي تيصب بالموس. كان على واحد السيد عيطنا عليه، دوك تيشرحوا الهضرة ديال الابكم ديال الزيازن، عيطنا عليه جبناه، قلنا لك اش تيقول هذا؟ قال لك تيقول لكم هذا تيجلس بالموس، قال هذا، والاخر تيقول انا تدير شي حاجة، ياك تكون غير جالسين تما داك الزيزون تيصحاب لي الاخر خدام تيكريتي تيشك تيغرقو، وهو حتى هو بغى يهضر نوبته يقول هذا الموسى بيبي. الله يستر. هذا خلينا نشرح لنا، قال لك اودي راه الزيزون تما هذا، والاخر تيقول الزيزون ما تيدير والو، والاخر تيبعث ينعت فيه تيصحابو هو تصيدو، الاخر في الاخر صار من الزيزون قال نوريكم ما نوريكم كلشي اش دار واش درنا، الاخر قال لك هي راه داكشي اللي قال الزيزون كاين، واسمعوا ليه اسمعوا الزيزون اش تيقول. راه سكن هو ويا دات وقالت لي دير لي داري بوحدي. قليل فاش تيجي عندنا حنا ما تنحشمش ليها كاع، قليل فاش تيجي عندنا. الا جا يشوف مو صافي وتتلقى مو لما تيجي يشوف مو. علاش دابا الدري تيبغي يمشي عند سابو ما تيبغي يمشي عند مو؟ تتلاحظوها، واحد تيبغي يمشي عند سابو بزاف وما تيبغيش يمشي لدارهم بزاف. دار ماش تيقولوا راه ساحر عليه، راه تتسوق الشدة منها وديها عند امها، ديما غادا بي عند امها، ديما غادا بي عند امها، وحنا كاع ما يجي يشوفنا، طلع لنا مرة مرة، كاين شي عيد عاد يطل. اش دارت ليه؟ خليها الله. وتتلقى ما تيجي عند امه، ما تيبغيش يجي عند امه، لان ديما واحد فيهم تيتكرر، ما تيجي عند امه تقول لهم لاباس، كي داير صحة لاباس، وماك ضعفتي، مالك وليتي هكا، زعما تتحشي الهضرة لمرتو، ماك ضعفتي، ويلي ما كنتيش هكا. تنقول لها مرتو لا تيدير الرياضة، لا شبر الرياضة بزاف الرياضة. وتتلقاها تتقول ليه اجي نسلم مهمتك، ودابا مولف ما عادش تيولي، انا من صغرو ديما ناس. شوف الطمع اش تيدير، الطمع ولا مجرم خدام خدمته ولا مجرم. تنشوف انا بعض الناس فاذا به تيولي مجرم، فاذا به تيولي مجرم، تيكون غادي في واحد الخدمة ديالو، سواء عامل سواء موظف سواء طبيب سواء كما كان، سواء رجل اعمال، الناس عنده فلوس، وفي واحد الدقيقة تيولي مجرم، في واحد الدقيقة تيسرق فلوس، في واحد الدقيقة تيدي شي حاجة يقتل ويغتصب، في واحد الدقيقة تيتبدل الانسان، كانه كما تقول واحد الناس كل واحد له شيطانه، كل واحد عنده الشيطان داخل، كل واحد عنده افكار شيطانية هزها معاه، الا ما عرفش يشد نفسه وما عرفش يثبت راسه تتلعب معاه في واحد الساعة في واحد الوقت. شحال واحد ما كانش مجرم ولا مجرم، شحال واحد جبد فلوس تيحسبها فلوس بزاف، وواحد شاف فلوس هو ماشي مجرم وتيبقى يتربص به باش يديها ليه، كاع يدور في شي زنقه ويديها ليه، هو ماشي مجرم. وحده كيفاش كانت تسرق؟ شوف الغرائب، كانت تهز واحد الوليد صغير في يديها، وهي هزه غير poupée، غير مونيكا هزها في يديها، وتاتا ال sac، داك ال sac وديك الكاشه مدورة، دوك اللي تيكونوا يلاه والدات بحال غادا بين الجلبه تيديروا واحد الكاشه ما عرفتش كواش، ديما تيديروا كواش، هزاه هكا وشاد الرداعه بهاد اليد، وتدير شي مول الطوموبيل، خويا الله يرحم باك تيوقف شي مول الطوموبيل. هادي نهار حصلات. حصلت الضربة شي 25 طوموبيل، وحصلات واحد الحلوفه قداش وتصيدات وشدوها. وشنو تدير هاد الخدمة ديال هادي؟ تركب معاه، تركب شي مول الطوموبيل، خويا لاباس بخير، انا غادا بالدري ديال الرباط. مسكين غا تيتقيم، بقى دابا عاد الناس ليا شوية من الصباح هو تيزكي، وانا الراجل ما عنديش، انا مسافر وهذا وغندي هذا، وهي كانت شوية نقية في وجهها وتيهز الراجل. تتقول بنتها كبير مني تيلو ركبي، الله يكثر خير كاسي، زاد هي الطوموبيل اللي بغات، غتشوف شي طوموبيل دير ليها هكا، تركب الراجل. البنية الصغيرة اللور مصيه تقول لها ماما ماما، البنت تشوف واش كاين الماء تما ولا ما كاينش الماء تما. الا شافت الماء كاين تتقول لها ماما لا كليت كاينه ضرني الجوع، جابت لي الجوع. انت عطيتها واحد الدواء وخصك تاكلو مع دانون، انت نسيت ما عطيت لها دانون. الله يرحم والديك اسيدي، شي حال انا مزوقه فيك غا دانون البنية، انا مزوقه في الله. تيوقف السيد يمشي يجيب دانون، واش غيقول لها؟ اري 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 خلصيني، اري اري نتخلص. تيجيب دانون، تيمشي للحانوت يجيب دانون، تحيد ديال مونيكا وتجلس تتصور مزيان، تديماري، تزيد بحال تدا الطوموبيل. عاوتاني تمشي تدي عند واحد خينا، واحد ferrailleur كان في كازا، وغير تدخلي الطوموبيل تيديك الموتور لهاد الجي، هادي لهاد الجي، هادي لهاد الجي، هادي لهاد الجي. الصباح تتصبح الطوموبيله البيبان عند واحد، الموتور جا داز واحد، الروايد مشاو لجهة اخرى. هذه خدمته، تيدقدق. ما عندوش شي وحدين، واحد العصابة فيهم 30 تقول الطوموبيل، وتعودت دير هذه القضية هذه، surtout تكون شي مرا سايقه تطلبها، لا لا انا مزوقه فيك اختي، غير هنا غير هنا الله يرحم والديك. اذا ما كانش عندها الماء تقول لها ماما، اخرى تقول لها ماما بغيت نشرب ما تقول سكتي صافي، بغيت نشربها ماما. لا لا عافاك قرا هذا الماء، انا مزوقه فيك حتى الدراري هذا راه الصباح ما شربتوش، الله يرحمك والدي، هاك يا لاله هاك، تتحل البسطام هاك جيبي لنا عافاك. تقول لها لا لا والله ما تجيب، تهبط المرا تديماري هي، تيفلتوا لها، تقول تيهبطوا الساروت تيجيبوا الماء وتيعطوا لها. اما اللي خلى الساروت تديماري وتزيد في الطريق. واحد المرة ضربت له واحد خينا واحد الطوموبيل، السيد مشى فهم زاد في الطوموبيل، وقف واحد الطوموبيل، قال لي انا مزوق فيك، انا مزوق فيك، دات لي طوموبيل ديك السيدة هزت الاخر كوما يتبعوها، عيات ما تفانتي، عيات ما تفانتي، ودار قدامها واحد الطوبيس يدخل فيه من اللور. البنت ولات زلطت لقدام، ترسلاني في وجهها، هي كلاتها مع ال volant، دخلت في الطوبيس وتشدات واعترفت عند الشرطة القضائية ب 24 سيارة اللي دات وجابت العصابات تقدك وتصوب السيارات وتدقدق فيهم. العالم ديال الليل والعالم ديال الديسكوتيك والعالم ديال les bars وديال الشراب وديال داك الشيء، ولا شي حاجة تخرج من هذا الشيء فيها ربح. اذا قلت لكم خرجت شي بنت ربحت من هذا العالم، 1% ولا 2% تيربحوا من هذا العالم هذا. انا شفت وانا في واحد المدينة اللي فيها بزاف الحانات وفيها بزاف البارات، وخدمت في الدار البيضاء وداك الشيء اللي فيها، وخدمت في طنجه وداك الشيء اللي فيها، وشفت برا في الخارج وداك الشيء اللي فيها. هذا العالم هذا خيب، هذا العالم خيب، والغريب تيمشيو ليه غير البنات الزوينات، هما اللي تيقلبوا على هذا العالم. تقول انا زوينة غندبر مزيان كل شيء غيبغيني، ومن تمشي ذاك العالم تما فين تمشي لها الزين وتمشي لها الصحة وتمشي لها كل شيء تمشي لها تما، لان تما تتولي تتقد بحال la carte ديال التليفون تتبيريمي، ما تبقاش خدامه، تتولي بنت périmée. تدوز العام الاول زوينه، العام الثاني مقبوله، العام الثالث مقبوله، العام الرابع ما تيبقى يديها فيها حد، لانه السهير والديل والكار وهذا والمشاكل المدابزه، عندك البوليس عندك كذا، تيولي يهبطوا بشوية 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 بشويه. كاين اللي تدوز غير عامين تعطي الدق مشات، 3 سنين تمشي مشات. شحال بنات كانوا نوارات شفناهم في هذا العالم، شفناهم كنا تنخدموا تنشوفهم، دابا تشوف في الطريق واحد الحاله، واحد الحالة الا اللي سلتت نص الطريق، اللي يلاه تطلع مع شي واحد تهبط راسها وتمشي تتزوج به وتخبي راسها. اما تقول انا حتى انا نبغي نتزوج على خاطري انا نتزوج، وما تنشوفهم مساكن تياكلوا العصا، تنشوفهم تلقى تجروا وليداتهم وتبقى تعاود ديك الايام الخوالي ديالهم، تمشي تجمع جلسنا وقصرنا ومشينا لواحد الديسكوتيك. لا طلع. نتمنى من الله الصلاة والسلام الحلقة ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله. واحد بغينا نجيبوا واحد الشفار تيناس في، عطانا اخبار بان تيناس في المقابر، برهوش برهوش تيمشي لواحد القبة تما، واحد السيد باني عليه، وتيدخل تما وتيبقى يشرب تيناس. عطاونا عليه خبر تما تيناس في الليل، تيشعل الشمع ويبقى يشرب وتيناس في ذاك القبة تما. وديت معايا واحد البوليسي، عاودت لكم واحد النهار ديت معايا واحد البوليسي، وهذا البوليسي كان خويويف وكان قوق، وكنا مسمينو قتلنا الثعبان. ديك التلاوة كنا تنقراو قتلنا الثعبان. قال لك كان واحد الدراري تيمشيو للغابه وشي حاجة تيديروا شي حاجه، واحد الدري في الدرب ما تيدير حاجة خواف، ولكن تيجي الحومه تيبقى يغوت وقتلنا الثعبان وقتلنا كذا. وتا كان معانا. كان معنا، كان خويويف، كان في la PJ وكان تيخاف، وفين ما نمشيو لقيت قبض على شي واحد تيدخل هو الاول، شاد واحد الكارو تيدخل عند المعلم. جبناه ولد الحرام، كرس علينا، هو ما مشاش معنا، بقى في الطوموبيل، ديما هو تيسبق. واه جبناه ونعمس وفكرسنا، وهذا كرسنا، هو ما هبطش معنا، كان تيخاف. واحد الليلة ديتو معايا، جاتني واحد الخبر، كنا في la permanence، في ديك خينا اللي تنقلبوا عليه، داك البرنامج، داك الشفار راه تينعس في المقابر، سيد البخاري. وداك سيد البخاري جا شوية معزول مقابر ومظلمه الدنيا. ومشيت معاه في الطوموبيل ديالي وبقيت غادي انا وياه راكب حدايا، تعرف غادي وسط المدينه، غاديين صافي حنا رجعت تنهضروا، وصلنا للمقابر، طفيت الضوء، طفيت الضوء، بقيت غادي في الطوموبيل شوية والضوء طافي، ولحقنا لواحد البلاصة سكتها، وانا نقول له عرفتي راه القبة غادي ندخلوا للمقابر ونمشيو. قال لي سي الخراز اسمح لي انا ما مضيش، الوضوء ما مضيش. قلت انت مضي ولا ما مضيش؟ شنو بغيتي توضى تمشي ترجعك لل station هنا d'essence توضى وتصلي كاع؟ لا لا، خصني الوضوء الكبير، الوضوء الكبير. ايوا خفتي والصلاة على النبي. قول لي خفتي. لا لا ما خفتش خلاص، حاجة حاجه. مشيت انا دخلت، شديت داخل لقيت سكران، خرجوا انا وياه تندابز معاه، ماشي تندابز معاه، تيطيح ليا تياكل القبوره، مرة يطيح هو KO، مرة يطيح مرة ينوض. هذا حتى خرجتو، كاين الربيع وكاين راك تعرف المقابر ديالنا، الله يدير لهم شي تاويل. وهبطتو دخلتو، ولقيت لقيت صاحبي ما كاينش في الطوموبيل، ما لقيتوش. ويلي هذا مالو، قتلو شي واحد ولا؟ ديك المشوار كنعيط عليه، هو يخرج لي واحد 10، قال لي انا كيفاش؟ قال لي وبقى حتى الطوموبيل يقتلني شي واحد. عند الناس اللي عند العيالات الكبار، بحال الوالدين الكبار اللي تيكونوا شوية اميات وكذا، واغلبيه كاينين بزاف ديال بحال هكا، تلقى الراجل من تيتزوج، الولد تيمشي يتزوج شي بنت حبه وحباتو تزوج بها، ماشي جابتها ليه امو، حباتو بغاتو تزوج بها. اولا ديك البنت تقول بغيت فلانه، تيكون عنده خواتاتو يديروها، فين عرفتيها؟ كانت معايا او معايا في الخدمة وداك الشيء. واش شغلك اخويا هذاك؟ لا عجبتك عجبتي، الله يعاونك الله يعاونك. هما راه بغاو تيبغيو يجوجوا ديك اللي بغاو هما، نعيتهم ولا بنت الدرب ولا شي حاجه، ولكن هو تيفاجئهم تيتزوج شي وحده اخرى، تيجيب ديك الاخرى. الا سكن هو وياها تيبدا ال critique، راه سكن هو وياها دات وقالت لي دير لي داري بوحدي. قليل فاش تيجي عندنا، حنا ما تنحاشمش ليها كاع، قليل فاش تيجي عندنا. الا جا يشوف مو صافي، وتتلقى مو لما تيجي يشوف مو. علاش دابا الدراري تيبغي يمشي عند سابو ما تيبغي يمشي عند مو؟ تتلاحظوها، واحد تيبغي يمشي عند سابو بزاف وما تيبغيش يمشي لدارهم بزاف. دار باش تيقولوا راه سحر هادي، راه تتسوق الشدة منها وديها عند امها، ديما غادا بي عند امها، ديما غادا بي عند امها. حنا كاع ما يجي يشوفنا، طلع لنا مرة مره، كاين شي عيد عاد يطل. اش دارت ليه؟ خليها الله. وتتلقى ما تيجي عند امه، ما تيبغيش يجي عند امه؟ لان ديما واحد فيهم تيتكرر، ما تيجي عند امه تقول لهم لاباس، كي داير لي؟ لاباس. وماك ضعفتي، مالك وليتي هكا؟ زعما تتحشي الهضرة لمرتو، ماك ضعفتي ويلي، ما كنتيش هكا. تنقول لها مرتو لا تيدير الرياضه، لا شنو الرياضه؟ بزاف الرياضه. وتتلقاها تتقول ليه اجي نسلم مهمتك. ودابا مولف ما عادش ولدي انا من صغرو ديما نعس لي ركبتي، اليوم غينعس حدايا هنا فهاد السداري، هو تيحط راسي على راسو. وخلي حوايجك الا بغيتي، جيب حوايج بغيتي تصبنوا لك هنا. مولف زعما انت ديما نقي وديما كذا، تبقى تبين ديك البلاصة ما انت اللي خرجتي عليه، انت سبابو. ومالك وليدي ما تجيش عندي؟ واش ما معك شي حد تيقول ما تمشيش عند امك؟ ها واش ما معك شي حد تقول ما تمشيش عند امك؟ ولا ياك ما مخليك شاد البان ديال تمشي عند، حيت سمعنا الاخبار تمشي عند سابك، ديما غادي عندهم. تيبقى هاد الهضرة تيجعلو ما تيبقاش يجي لعند امو، لان ما دخلت تقول لي مالك وليتي هكا، وما تيحشوا هضره المراة. ولما تيمشيو عند سابو تلقى الراحه. علاش؟ حيت نسيبتو تدخل تقول لي وخليه يتكا شويه، صبر راسك اذا صبر لي ماكلتو، نسيبتو يتهلاو شويه، سيري خليه يرتاح. خرجي الدراري انت، خلي راجلك يتكا شويه، تلقى راحته عند نسابو، تلقى امك عند نسابو. راه علاش تيمشيو عند النساب؟ لان النسيبه تتهلا في راجل بنتها، ولكن نسيبه، ولكن الام تتشد ولدك وعزيزه تت attaquer، لو وقع شي حاجة ت attaquer. واش فهمتوني اش بغيت نقول؟ واحد خينا جي يخطب عند الدار ديال واحد الزيزون، وذاك الزيزون تيعرف ذاك العريس سكاري، عارفو تيسكر، وشاف العريس جا لابس هو باه ومو وداخلين، وعرف بان كاين الخطوبة ديال اختو. ايوا تيشوف فين ذاك الزيزون، تيشوفها تيهضر. با تيهضر، اختو تتهضر، هو تيهضر، الزازو غير تيشوف، حاجة فهمها حاجة ما فهمهاش، وتيبقى يشوف ذاك العريس. هذا ولد حومتو عايق ليه بديك التحرميات ديالو. وبقى باها تيهضر مع العريس، تيقول شوف ولدي كذا. العريس تيدير السيزون، فهم بان باه تينصحو، هو تيقول ولكن الزيزون عارف كان مخربق، تيشوف فيه الزيزون يقول باه بيبي. فضحوا صافي. الزيزون تخيل تيهضر تيشرح لبات العروسه، تيقول لي انا وتيدرسو، قال هذا تيدوخ با صافي، تيدير وانا الله سعد كذا، وهذا هو يعطيك الزيتون تشك فيه ويقول ما بي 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 بي. قال لي مراتي كمل الحشيش، مراتي كمل كيف تيشرب، تيشوف الاخر تيشوف فيه تنوى فيه ويقول بيب اف اوف عندك اختي انا كذا. الزيزون الاخر تيقول هذا الشيء كان تيقول با صافي، كان تقول البارح اوف شنو ما بغاش اختو تتزوج داك خينا. واحد النهار بغينا نجيبو واحد الشفار تيناس في عطانا اخبار بان تيناس في المقابر، برغوش تيمشي لواحد القبه تما، واحد السيد باني عليه، وتيدخل تما وتيبقى يشرب تيناس. عطاونا عليه خبر تما تيناس في الليل، تيشعل الشمع ويبقى يشرب وتيناس في ذاك القبة تما. وديت معايا واحد البوليسي، عاودت لكم واحد النهار، ديت معايا واحد البوليسي، وهذا البوليسي كان خويويف وكان قوق، وكنا مسمينو قتلنا الثعبان. ديك التلاوة كنا تنقراو قتلنا الثعبان. قال لك كان واحد الدراري تيمشيو للغابه وشي حاجة، تيديروا شي حاجة، واحد الدري في الدرب ما تيدير حاجة خواف، ولكن تيجي الحومه تيبقى يغوت وقتلنا الثعبان وقتلنا كذا. وتا كان معنا كان خويويف، كان في la PJ وكان تيخاف، وفين ما نمشيو القبض على شي واحد تيدخل هو الاول، شاد واحد الكارو تيدخل عند المعلم، جبناه ولد الحرام تفس علينا، هو ما مشاش معنا بقى في الطوموبيل، ديما هو تيسبق، جبناه ونعمس وفكرتنا وهنا كرسنا، هو ما هبطش معنا كان تيخاف. واحد الليلة ديتو معايا، جاتني واحد الخبر، كنا في la permanence، في ديك خينا اللي تنقلبوا عليه، داك البرنامج الشفار راه تينعس في المقابر، سيد البخاري. وداك سيد البخاري جا شوية معزول مقابر ومظلمه الدنيا، ومشيت معاه في الطوموبيل ديالي، وبقيت غادي انا وياه راكب حدايا، تعرف غادي وسط المدينة، غاديين في حنا رجال تنهضروا، وصلنا للمقابر، طفيت الضوء، بقيت غادي في الطوموبيل شوية والضوء طافي، ولحقنا لواحد البلاصة سكتها، وانا نقول له عرفتي راه القبة غادي ندخلوا للمقابر ونمشيو. قال لي سي الخراز اسمح لي انا ما مضيش، الوضوء ما مضيش. قلت انت مضي ولا ما مضيش؟ شنو بغيتي توضا تمشي ترجعك لل station هنا d'essence توضا وتصلي كاع؟ لا لا خصني الوضوء الكبير. ايوا خفتي والصلاة على النبي. قول لي خفتي. لا لا ما خفتش خلاص، حاجه مشيت انا دخلت شديت داخل قالوا سكران، خرجوا انا وياه تندابز مع ماشي تندابز مع، تيطيح ليا تياكلوا القبوره، مرة يطيح هو KO، مرة يطيح مرة ينوض، هذا حتى خرجتو. كاين الربيع وكاين راك تعرف المقابر ديالنا، الله يدير لهم شي تاويل. وهبطتو دخلتو ولقيت لقيت صاحبي ما كاينش في الطوموبيل، ما لقيتوش. ويلي هذا مالو قتلو شي واحد ولا ديك المشوار؟ كنعيط عليه، هو يخرج لي واحد قال لي انا كيفاش؟ قال لي وبقى حتى الطوموبيل يقتلني شي واحد.